بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، معكم محمد من قناة فضائل حسون الذهبي. أتمنى أن تكونوا بأحسن حال، وأتمنى أن يزول عنا هذا الوباء وتعود الحياة لطبيعتها إن شاء الله. فقط علينا الالتزام بالتعليمات لتمر الأمور بسلام إن شاء الله. في هذا الفيديو أود أن أتكلم عن تربية الطيور وعن مرجعيتها الدينية. فالكل ولا شك سأل نفسه ذات يوم: ما هو موقف الإسلام من تربية الطيور؟ هل هي حرام؟ هل هي حلال؟ لذلك لقد أتيت بدليل من السنة لتوضيح هذا الأمر. لقد ثبت في الصحيحين البخاري ومسلم أنه كان لأخي أنس بن مالك لأمه يقال له أبو عمير، كان له طائر وكان اسمه النغير، فمات ذات يوم الطائر وحزن عليه الصبي، فمازحه النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: يا أبا عمير، ما فعل النغير؟ والنغير طائر يشبه البلبل، والبلبل معروف بجمال صوته وعذوبته. وهذا الدليل دليل على جواز حبس الطائر بشرط إطعامه وسقيه والاعتناء به. وقد أجاز العلماء بيع الطيور لأن الغرض منه النظر لجمالها وعذوبة صوتها. فيما يخص تربية الطيور، يجب على المربي أن يراعي أمرين، هما العناية بالطائر وتوفير الأكل والشرب. بالنسبة للعناية أقصد بها النظافة. النظافة هو شرط من شروط العناية بالطائر، فلا يمكن أن تربي طائرا ما دمت لا تعتني بنظافته. فالنظافة إن لم تتوفر سيمرض الطائر وسيصاب بأمراض عديدة مثل الميغابكتيريا ومثل الكوكسيديا أو غيرها من الأمراض التي تصيب الطائر عندما تقل النظافة في القفص. لذلك فالنظافة شيء ضروري، نظافة المجتم ونظافة قاع القفص وغيرها، لأن تربية الطيور ليست إدخال طائر لقفص وإعطائه بعض من الأكل والشرب فقط نسمي أنفسنا قد ربينا طائر. الطائر له شروط، فهو مخلوق يمكن أن يسعدنا بتغريده وبجمال لونه وشكله وتحركه في القفص. زد على ذلك عندما نروضه يعطينا سعادة، عندما نداعبه ونمسكه ونأكل نعطيه الأكل. لنحصل على هذه السعادة يجب أن نعطيه حقه، وحق الطائر هو النظافة والأكل المتعدد. بالنسبة للنظافة يجب تنظيف القفص على الأقل مرة في الأسبوع. أما بالنسبة للأكل فهناك الأكل والشرب. بالنسبة للشرب يجب أن يتغير ماء المشربية مرة كل يوم، لأن ربما تغيره بالليل أو تغيره بالصباح، والأحسن أن تغيره كل صباح.
لأن الطائر ينام هو أيضا ويصحى في الصباح ليشرب من الماء. حبذا لو كان ذلك الماء جديدا ونقيا. بالنسبة الأكل هناك أكل يجب أن يتوفر طول السنة، هو البريق أو الزوان. يجب أن يكون كل يوم، كل أسبوع، كل شهر يجب أن يجده الطائر كل صباح. ومن غير الزوان يجب أن نوفر له فواكه أو خضروات أو ورقيات مثل الخس وغيرها من المأكولات، مثل الجرجير، نبتة الهندباء. هناك بعض الأعشاب التي تدخل في خانة الورقيات التي يحبها الطيور، بما فيها الطائر الحسون أو طيور التغريد بصفة عامة، والطائر الكناري الذي يربى فقط في المنزل. يمكن إعطاؤهم تلك الورقيات أو يمكن إعطاؤهم خضروات. وبالنسبة للخضروات فالجزر عدد من الخضروات التي يأكلها الطيور يمكن توفيرها لهم، فهما عنصر أساسي في نظامهم الغذائي. زد على ذلك الفواكه مثل التفاح، الإيجاص، الليمون. هناك بعض الفواكه الجافة مثل التمر، مثل التين الجاف. فقط يجب أن نغير هذه المأكولات لكي لا تتأكسد وتحمل جراثيم لتصيب الطائر بأمراض. وهذا كله من أجل تلبية رغبات ومتطلبات الطائر لينعم بصحة جيدة، ويمكن أن يسعدنا بتغريده وبرقصاته فوق المجتمية. وبذلك يمكن أن نكون قد استوفينا شرط العناية بالطائر. وهذه الهواية هواية جميلة ورائعة، وهواية يمكن أن يقوم بها أي إنسان. فهي لا تتطلب الكثير، ولكن يمكن أن تسعدنا. هذا هو موضوعي، وأتمنى في الفيديوهات القادمة أن نتطرق لمواضيع أخرى. وأتمنى تعليقاتكم وآراءكم حول القناة، حول المواضيع، واقتراحاتكم لمواضيع جديدة. شكرا. لا تنسوا الضغط على لايك والاشتراك إن لم تكونوا مشتركين في القناة، وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد.